يلا يا واد. والله ما هتنقلوا من غير عشاء. يمينك في رقبة جوزك. يلا سلام. سلام سلام. قضي على اخواتي في بيتك يا اسماعيل. طب يمين مرة لو ما رحت تنادم عليهم لروح معاهم. في 60 غارة. غوري، انت فاكراني حمسك فيكي؟ ده انا هطلعك بيدي. عارفة ليه؟ لانك مرة ما تحميش عار. وقلتها لك قبل كده، لو بنتك طلعت هتطلعي وراها. غوري سيبي بنتك. مرحبا يا شمش، اللي جابك في عود الليل؟ اسمعي زعلنا كلنا يا صالح.